بعد بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كلنا بنجيب البتنجان وبنحتار نعمل بيه ايه غير الطريقة التقليدية اللي كلنا عارفينها، واحيانا الولاد ما بيرضوش ياكلوه. عشان كده النهارده شارككم 3 طرق مبتكرة سهلة واقتصادية جدا للبتنجان. اوعدكم بعد الفيديو ده البتنجان هيكون هو الطبق الاساسي اللي الكل هيطلبوا منك على طول. يلا بينا نبدأ، بس بعد ما نذكر الله ونصلي على رسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. هبدأ معاكم بأول وصفة، هي وصفة قوارب الباذنجان الفاخرة الحلوة اللي هتليق أو هتشرفك في أي عزومة، لكن الميزة هنا هي إيه؟ إن بدون تكاليف. إزاي؟ هنشوف حالا. يلا بينا نبدأ. أول وصفة دي زي ما انتم شايفين ممكن ينفع باذنجان رومي كبير، فتعملي مثلا 2 او حتى ممكن واحده كبيره فقط لا غير، وتبقى لذيذه جدا وطعمه. لكن لو عندك مثلا عزومه او عدد الافراد كتير بسم الله ما شاء الله، فهتجيبي الباذنجان ده زيي وتعمليه. هو صغير لكن هيبقى برضو لذيذ وطعم، بل بالعكس شكله كده اشيك والذ واحلى، وكل واحد بياخد واحده ومية مية. هنجيب الباذنجان بتاعنا وهنعمل بالمقشره او بالسكينه زي ما احنا شايفين كده اهو كل عدد الباذنجان بتاعنا، وبعدين هنعمل شق بالسكينه زي ما انت شايفه. يعني مش هروح من البدايه للنهايه، لا، في النص كده تفتحي فتحه اهو زي ما انت شايفه. طبعا لقيتها هنا صغيره شويه فطلعت فوق سنه اهو. تمام، فهماني يا حبيبتي؟ ما توصليش للناحيه التانيه اهو، الناحيه التانيه مسدوده. خلاص كده نعمل واحده كمان وبعد كده نبدا على طول نشيل الحته اللي فوق كده اهو، وبعدين بايدينا كده نشيل الاخضر اللي حوالين الباذنجانه، وبعدين المقشره او بسكينه هنعمل الاسود ده نشيل حته منه عشان بس يبقى منظر حلو اهو زي ما احنا شايفين. وبعدين هنعمل فتحه زي ما انتوا شفتم، وهتشوفوا في دي كمان في قلب الباذنجانه. خلاص كده تمام تمام. نعمل ايه بقى؟ هنجيب البتنجان بتاعنا وهنرش عليه حوالي معلقه ملح زي ما احنا شايفين، وبعدين هنحط عليها ميه. هنحط على البتنجان ميه، يبقى نقعناه في ميه وملح، وهنسيبه منقوع حوالي ربع ساعه. هنسيبه منقوع حوالي ربع ساعه، وهنحط عليه طبق زي ما احنا شايفين علشان نغطس البتنجان لتحت. نجيب بقى كام فص ثوم من اللي احنا مفرزينهم في الفريزر سلام. لو عايزين الطريقه هبقى اسيب لكم ان شاء الله الرابط بتاعها. نجيب كده حوالي 5 فصوص ثوم اهو. هنسيبهم شويه يعني حاجه بسيطه ونبتدي نقطعهم. وهنجيب بقى هنا طماطم عندي شيري الافضل، لو عندك شيري ده الافضل. لو ما عندكيش هات طماطم كبيره وقطعيها مكعبات صغيره. الشيري هنقطعها نصين لانها صغننه. اما لو كبيره، لو طماطم متوسطه او كبيره قطعيها صغير. تمام، فهماني يا حبيبتي؟ زي ما انت شايفه كده. شطفت البتنجان من الميه بالملح وهسيبه يتصفى شويه. هنجيب بقى الصينيه بتاعتنا اللي هنعمل فيها الباذنجان. فهنجيب نفس الصينيه اللي هنعمل فيها الباذنجان، هنحط فيها رشه زيت في القاع حوالي معلقه كبيره ولا حاجه. تمام، زيت زيتون او زيت عادي يعني مفيش اي مشكله، اي زيت. خلاص يا حبيبتي. وهتجيب الباذنجان بعد ما يكون اتصفى ونشف كويس، يعني نشفيه يا ريت بقماشه المطبخ كده ولا مناديل المطبخ. خلاص، وحطيهم في الصينيه وادهنيهم زيت. ادهني كويس، هو احنا مش هنحط زيت كتير بس ادهني كويس. حاولي برضو معلقه، يعني حوالي برضو معلقه كده تاخدي منها بالفرشه وتدهني كويس. تمام، ادهني كل جوانب الباذنجان كويس زي ما انت شايفه كده.
حد يقول لي طب التوم والطماطم؟ هنشوف مع بعض دلوقتي، خليكم معايا بس. هنحط بقى الصينيه بتاعتنا دي بعد ما دهنا الزيت، وزي ما شفنا حطينا برده في القاع زيت زيتون او زيت عادي. تمام. الفرن متسخن على درجه حراره 200 حوالي 20 25 دقيقه حسب فرن كل واحده. المهم ايه اللي يعرفنا؟ تلاقي البتنجان بقى بني واستوى تمام وطري، يعني بقى طري تمام، وكل شويه تقلبيه. هنشوف مع بعض دلوقتي كل حاجه بالتفصيل. طب يا حبيبتي 20 دقيقه 25 دقيقه 30 دقيقه 35 دقيقه، ما هو كل واحده حسب فرنها، كل واحده عارفه فرنها هادي شويه عالي قوي، فانت اعملي على 200 وخلي بالك منها وقلبي وانتظري النتيجه اللي هو يبقى بني واستوى وبقى طري وجاهز. تمام. على النار هنحط شويه زيت. الزيت سخن، هننزل بفص كام فص الثوم اللي احنا قطعناهم. نشم ريحتهم، وبعدين هننزل بايه؟ بالطماطم بتاعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. هنحط عليها ايه؟ ملح، فلفل اسود، ونقلب. اظن اسهل وابسط من كده مفيش. وهنسيبها بقى تتبل وتستوي. طبعا في الاول كانت على نار عاليه تمام، وبعدين تهدي النار شويه عشان ايه؟ تستوي من غير ما تشعوط. تمام. يعني كانت الاول على نار عاليه كده، فطبعا لو سبتيها كده يعني هتشعوط في قلب البتاع، فاحنا ايه نوطي علشان الطماطم تستوي. عايزينها بس ايه يعني تطرى. تمام، تطرى. عندك بقى موتزاريلا او جبنه ميكس حطي، ما عندكيش جيش قال لك اتصرف. حته جبنه رومي كده على بعضها اظن موجوده في عند اي بقاله جنبنا. تمام. انا بعتهم يجيبوا موزاريلا او جبنه ميكس، ما لقيتش خالص، مش عارفه ليه. فالجيش قال لك اتصرف في جبنه، حته جبنه رومي بحوالي 30 جنيه وبشرطها كلها. ويلا بينا بقى نرص الصينيه بتاعتنا ونشوف مده التسويه وكل حاجه. يلا بينا. طيب اثناء ما كان الطماطم او كانت الطماطم على البوتاجاز فوق وبنخلصها خلاص، في نفس الوقت كان الباذنجان في الفرن. تمام. هنطلعه، انا طلعته قدامكم بس عشان اوريه لكم، لكن كان ممكن اقلبه هو في الفرن كده. اطلع الطاسه قدام سنه واقلبه، او تطلعيه على البوتاجاز وقلبي. تمام يا حبيبتي، بحيث ما يبقاش فيه حاجه يعني خطر عليكي. انا بقول للبنوتات. فانا طلعته اهو على الرخامه، والباذنجان بقلبه علشان لازم كله يبقى بني وطري، ما يبقاش ناشف. تمام. فكل فرن غير التاني. يعني في فرن ما شاء الله 20 دقيقه وتلاقي الباذنجان خلاص طري وبقى بني وتمام استوى. وعلى فكره في حاجه تاني برضو، لو عايز تقليه في الزيت بدل الفرن اقليه خلاص. بس دي يعني وصفه ايه، بنوفر شويه هي موفره في كل حاجه، في الحشوه بتاعتها وفي التسويه بتاعتها وفي كل حاجه. تمام. ولا زيت ولا اي حاجه خالص. فادي الفكره. لكن لو عايزه تقلي اقلي. تمام. لكن طبعا كده يعني هيلثي اكتر. تمام. اوكي. طيب الباذنجان تمام واستوى وبقى طري ومن كل حته وتمام التمام. تفضلي قلبيه، وخلي بالك لازم تفضلي تقلبيه حتى هو في الفرن علشان ما فيش حته يعني تشعوط او تسود وحته تانية لا. خلاص كده. طيب تمام واستوى وكل حاجه. نفتحه بقى كده بالراحه زي ما احنا شايفين. باي حاجه نفتح الفتحه اللي احنا فاتحينها، يعني نفتح الفتحه اللي احنا فاتحينها نوسعها سنه كده، ونجيب بقى الطماطم بتاعتنا ونرص فيها. ده عشان بتنجان صغنن فياخد كميه قليله، لكن لو بتنجانيه كبيره بسم الله ما شاء الله هتاخد حبه حلوين وهيبقى يعني ما شاء الله تبقى حاجه مشبعه. تمام. لكن ده باذنجان صغير، فهناخد كده بالمعلقه ونحط حبه في قلب الباذنجانه. عايزه اقول لكم عسل نحل، وفكره مختلفه وفكره جديده ولذيذه وسهله، يعني سهله سريعه اقتصاديه جدا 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 جدا. تمام. اي نوع جبنه عندك تحطيه ويعني
تمام تمام. ألذ وصفة وقوارب باذنجان بقى وحركات وولادك يفرحوا. تمام. حطينا بقى حطينا الطماطم في قلب الباذنجان. رش بقى عليه اما موتزاريلا زي ما قلنا او جبنه ميكس او الجبنه الرومي المبشوره. رهيبه يعني، بتحل محل يعني بتنقذني وقت الازمات. زي ما لقيتش كده موتزاريلا ولا ميكس ولا اي حاجه، بقوم جايبه الجبنه الرومي وبشره وحاطه على طول. تمام يا حبيبه قلبي. خلاص مفيش اي حاجه تعملها اكتر من كده. ودي كانت وصفتنا الاولى. ايه رايكم فيها؟ يا ريت تسيبوا لي رايكم في التعليقات وانا هرد عليكم. لو اي سؤال او اي استفسار باذن الله ان شاء الله هرد عليكم. يلا بقى بينا ندخل على الوصفه الثانيه، هتعجبكم جدا. يلا بينا. الرحيم. انا هنا عندي 4 باذنجانات زي ما انتم شايفينهم، يعني اقرب للصغيرين. تمام. ممكن تبداي الوصفه دي ب2 باذنجان كبير. تمام. وحسب برضو عدد افراد الاسره. هنجيب البتنجانه بتاعتنا، نشيل الراس طبعا بعد ما نغسلها، يعني نغسل البتنجانه وهنقطع يا جماعه مش رفيع، حوالي 2 سنتي. بسم الله الرحمن الرحيم. اهو الصوم كده. هقطع بقى كل البتنجان بتاعي بالشكل ده. اهم حاجه ما يبقاش رفيع، حوالي 2 سنتي. وبعد ما نقطعهم هنجيبهم ونحطهم في مصفى كده، ونحط رشه ملح ونسيبهم 15 دقيقه ولا حاجه ينزلوا الميه بتاعتهم. على فكره ممكن تبداي قلت لك بتنجانتين بس كبار، يعني الوصفه دي بتنجانتين كبار الحجم دول، عشان يعني صغيرين زي ما شفتوا فعملت 4. تمام. هسيبهم بقى ربع ساعه وارجع لكم. بصوا بقى يا حبايبي، احنا هنعمل في نفس التوقيت عشان نخلص، لاني طبعا صايمه. كل سنه وحضراتكم طيبين. 6 البيض. فهعمل هنا الباذنجان هشوحه ياخد لون ذهبي من الناحيه دي والناحيه دي. عايزه تدهنيه وهو على البارد بعد ما صفيناه اهو، حطيته في ملح وبعدين سبته ربع ساعه، بعدين نشفته اهو ناشف خلاص. عايزه بقى تقومي دهناه شويه زيت وتحطيه في حاجه، يعني تدهني شويه زيت كده البتنجان وتدخليه الفرن 10 دقايق ماشي. عايزه تندعي زيت على الطاسه ماشي، مفيش اي مشكله. انا هعمله على الطاسه في يعني شويه زيت صغيرين مش كتار قوي. وهنا في نفس التوقيت هعمل الحشوه بتاعه الطاجن بتاعنا. اهم حاجه بس تنشفي الباذنجان بتاعك من الميه. خلاص. في الطاسه بتاعتي حطيت نقطه زيت. هحط بقى فيها، حطيت على نقطه الزيت دي حته صدر فرخه صغيره طبعا بس بيها الحشوه بتاعتي، لكن هي المفروض يا جماعه من غير حاجه خالص، يعني هي المفروض بالخضار فقط لا غير، تاخد لون يعني تشويحه 80% بس فقط لا غير. هنحط بس على حته الصدر دي شعره فلفل اسمر، حاجه بسيطه ملح، نضرب تشويحه بسيطه ونشيل الصدر من الطاسه. وفي نفس الطاسه هنحط انا عملت البتنجان الاول بقى عشان حسيت ان الكاميرا بعيده عن يعني التصوير مش مظبوط. تمام. خلصت البتنجان الاول وفتحت تاني بقى على الطاسه. هنحط فيها مطرح الفراخ، هنحط بصلايه صغيره مفرومه ناعم يا دوبك، حاجه كده شفافه يعني دقيقه يعني تبقى شفافه. البصله هي بقت شفافه هننزل عليها هننزل عليها فص ثوم مفروم ناعم، فص ثوم مفروم ناعم يا دوبك نشم ريحته. وبعدين هننزل نزلنا يا جماعه دول جزرتين متوسطين مبشورين. خلاص. عايزاها مكعبات يعني براحتك.
وكمان هننزل بايه، دول برضو فلفلتين رومي صغيرين خضر. عندك احمر واصفر يا سلام، بس انا ما عنديش غير اخضر فحطيت 2 بس اخضر. تمام، لكن لو عندك احمر واصفر اعملي 1 احمر و1 اصفر. هنقلب كده ثواني بس يتبلوا يطروا. خلاص اهي طريت شويه الجزر بالفلفل. بصوا يا جماعه، دول شويه سبانخ مفرومين ناعم. قبل ما اكمل واقول لكم تحطوها ازاي وامتى وعامله ازاي، عايزه انوه بس الحاجه، قسما بالله العلي العظيم ما باينه في الخليط نهائي، وده اكتر حاجه حببتني وانا فرحانه جدا، لان ولادي زي اي ولاد في الدنيا يقولوا سبانخ ماشي الحمد لله رب العالمين ومعوده من كل حاجه نعمه، لكن برضو في سن التمرد اللي هو لا بلاش، او ياكلوها هم يعني مغصوبين. فدي بقى يا جماعه كان السر العظيم العظيم العظيم، اللي بالعكس قالوا ايه ده يا ماما، ده ايه الطاجن الروعه ده، مش مصدقين ان دي كان فيها سبانخ، بل بالعكس هي بتضفي للخليط ده طراوه وطعم حلو قوي، بتدوب في الخليط كانها مش موجوده، قسما بالله كانها مش موجوده. تمام، عندك سبانخ طازه اغسليها جدا يعني كويس جدا، وقطعيها قطع صغيره وحطيها شويه صغيره ما تكتريش. مفرزه زي كده، انا خرجتها من الفريزر قبلها بشويه ساحت سنه، وبعدين بديكي تعصري كويس جدا جدا عشان ما يميش الخليط. وادعي لي واديها لاولادك وما تقول لهمش، وادعي لي. تمام، حاجه بسيطه اللي مش هكترها على النار. تمام، هنقلب بقى كده، مش هنقعدها على النار كتير، يا دوبك دقيقه او دقيقتين. وهي بتعمل كده نحط ايه بقى، نحط بشره جوز الطيب، هنقلب كده، وكمان بقى نحط التوابل بتاعتنا اللي هي عباره عن فلفل اسمر، ملح طبعا بتاعنا، حبه كمون، وحبه بابريكا. قلتلكوا هي دقيقه او دقيقتين على النار، وخلاص على كده من وضع السبانخ خلاص يندمجوا بس مع التوابل، وخلاص على كده. فاضل حاجه بسيطه نرد لها بقى ايه الفراخ بتاعتنا اهي، ونقلبهم مع بعض يتبلوا مع بعض. خلاص هطفي بقى، احط لها بس معلقتين كبار بقدونس مفروم، حوالي معلقتين كبار بقدونس مفروم، وخلاص هطفي والحشوه كده جاهزه. ويلا بينا نعمل الصلصه بتاعتها ونرص في الطاجن بتاعنا. في نفس نقطة الزيت بقى البسيطة اللي شوحت فيها الباذنجان هعمل فيها الصلصة، علشان يعني ما نعملش مواعين كتير. وانا استخدمت زيت قليل جدا لتحمير الباذنجان، قليل جدا، فما تخافوش يعني من الزيوت. تسخن وبعدين احط فيه فص ثوم صغير خالص في نقطة الزيت اللي كانت مطرح الباذنجان، ما حطيتش اي حاجة زيادة. طبعا لو انت هتعملي حاجة تانية او يعني مش هتقلي الباذنجان، حطي نقطه زيت صغيره. الطماطم بتاعتنا، عصير الطماطم هحط له برده معلقه كبيره معجون طماطم، واجيلكم حطيت معلقه معجون الطماطم. هنحط بقى التوابل بتاعتنا. يا جماعه الاكله دي اصلا نباتيه، يعني انا بس كان عندي حته صدر صغير، لكن انا ما كنتش هعملها باي دجاج ولا لحوم ولا اي حاجه، هي ممتازه بالخضار. تمام، يعني اعملي كل حاجه من غير، ابدأي من اول البصله، يعني سيبك انت من تحمير مكعبات الدجاج وابدأي بالبصله. والله العظيم مكعبات الدجاج دي ولا يعني اضفت طعم، غير ان هي يعني بزود بيه البروتين لاولادي شويه، لكن هي من غيرها او بيها مش فارقه. الطاجن ده يا جماعه رهيب رهيب رهيب، ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الرحمن. اول مره اشوف ولادي يعجبوا بحاجه خضار بس، فاعمليها وتوكلي على الله من غير مكعبات الدجاج. هنحط بقى الملح بتاعنا،
حبة كمون، حبة فلفل اسمر، ورشة سكر، ونقلب بقى وهنسيبهم يتسبكوا او يعني يغلوا 7 دقايق. خلاص 7 دقايق ويبقى الصلصه بتاعتنا جاهزه. ونرص الطاجن. انا دلوقتي بقى هفتح الفرن على بال ما دي تتسبك يكون الفرن سخن. يلا بقى هنجهز العده بتاعتنا علشان نرص الطاجن. فتحت الفرن، هنحط بقى ايه في القاع بتاع الطاجن حبه من الصلصه كده. بسم الله الرحمن الرحيم. هنجيب البتنجان بتاعنا، انا صفيته يعني حطيته في مصفى بعد ما اتقلى، ونرص بقى في الطاجن كده اهو. بعد اول طبقه يعني حطينا الاول في القاع شويه صلصه طماطم، بعدين شويه باذنجان رصيناهم كده، بعدين هنحط شويه خلطه من اللي احنا عاملينها، وبعدين فوق الخلطه شويه صلصه تاني، وبعدين باذنجان، وهكذا. تمام؟ يبقى صلصه باذنجان حشوه، صلصه باذنجان حشوه. وانا عملت طبقتين فقط، يعني طبقه صلصه باذنجان حشوه، صلصه باذنجان حشوه. تمام. لكن لو انت عندك ممكن تعمليها طبقه واحده، لو عندك الحاجه واسعه اعمليها طبقه واحده وخلاص على كده. تمام. صلصه باذنجان والحشوه وفيها بقيه الصلصه. يعني لو طبقه واحده يبقى صلصه باذنجان حشوه، وبعد كده بقيه الصلصه كلها على الوش. لكن انا عملتها طبقتين. خلاص. طيب هنغطيها دلوقتي. فاتحه الفرن على 180 درجه، مش هتاخد وقت جامد في الفرن لان كل حاجه مستويه. 25 دقيقه كده ولا حاجه تتشرب. طبعا طول ما هي متغطيه مش هتنشف. اما لو عندك صينيه عاديه هتغطيها ب ورق زبده. خلاص تغطيها كده كويس، وشوفي تلت ساعه 25 دقيقه، وبعد كده تقومي معرياها اخر 10 دقائق علشان تاخد وش وتتشمع. تمام يا جماعه. لكن انا هغطيها بالغطا بتاع الطاجن وادخلها. عايزه اقول لكم الطاجن ده بيخلي الاكل في حته تانية خالص. انصحكم كلكم تعملوا الاكل في طواجن. تمام. خلاص بقى انا احطها في الفرن، وبعد 20 دقيقه ولا 25 دقيقه اشيل الغطا واسيب الطاجن يتشمع شويه. هنا يا جماعه بعد ما خرج وهو سخن كده بقى، يلا قطعي شويه بقدونس خضر كده وحطيهم على الوش، ورشه شطه. مش عايزه شطه حطي رشه بابريكا مدخنه، وبالف هنا وشفا. طبعا ده طاجن رائع ومليان غذاء. في الخضار اللي احنا دفسناه في قلب الطاجن، مش هيشعروا بيه ولا هيحسوا باي حاجه. وده تاني وصفه لينا مع الباذنجان. ايه رايكم فيه؟ يا رب يكون عجبكم ان شاء الله، او عجبتكم الوصفه الثانيه. سيبوا لي رايكم، ويا رب يكون عجبكم ان شاء الله. بس باذن الله تنفذوه ويعجبكم. يلا بينا على طول نخش على الوصفه الثالثه. يلا بينا. الوصفه الثالثه هنجيب الباذنجان اللي انت شايفاه ده. تمام. وعملته مع شويه مكرونه. ازاي عملت الباذنجان؟ بتجيبيه وتشيل القمع الاخضر ده وتقشريه كده زي ما انت شايفه، حته او حته لا، وبعدين تقسميه 3 قتلات، وتجيبي المهم ما توصليش للقاع بقى وانت بتقطعيه كده 4/4 زي ما انت شايفه. وبعدين ترشي شويه ملح وتسيبيه 10 دقايق يعني او ربع ساعه علشان ينزل الميه بتاعته. وبعدين تشطفيه وتنشفيه من الميه بتاعته. ويلا بينا على البوتاجاز. هنا بقى طاسه على النار، وهنحط فيها ايه؟ شويه زيت صغيرين يسخنوا، وبعدين هننزل بالباذنجان بتاعنا وقلبيه بقى من كل ناحيه، حتى القاعده بتاعته من فوق ومن تحت. وقفيها كده، وقفي حته البتنجانه بحيث ايه تتحمر من كل حته. تمام اهو زي ما انت شايفه كده. تقلبي فيه اهو وتوقفيه، لان امال احنا ليه شايلين الحته اللي تحت؟ عشان نعرف نوقف القطعه. تمام يا حبيبتي اهو زي ما انت شايفه. وبعدين هنخرجه من الطاسه، نخرج الباذنجان ده من الطاسه، وهنحط ايه مكانه؟ مكان الباذنجان
هنحط بقى في نفس الطاسه معلقتين 3 زيت زيتون، زيت ذره عادي براحتك، لكن انا حطيت زيت زيتون معلقتين 3، وتنزلي ببصلايه كبيره متقطعه شرايح زي ما انت شايفه كده. نقلب بقى البصلايه الكبيره دي في زيت الزيتون او زيت الذره عادي لحد ما تبقى ايه يعني اديها تشويحه كده بس تدبل تبقى شفافه. تمام يا حبيبتي. وبعدين هنحط ايه، هاتي بقى فلفل الوان، خدي ربع من كل واحده. انا خدت ربع من ثمره فلفل الوان احمر، وربع من ثمره فلفل الوان اصفر، وقطعت الارباع دي شرايح زيها زي البصل. تمام. طيب وثمره فلفل رومي كامله خلاص، وقرنين فلفل حار كبار قطعتهم برضو زي ما انتم شايفين كده عقل كبيره، علشان اللي مش عايز فلفل حار وهو بياكل يشيلها بمنتهى السهوله والبساطه. هنتشوح بقى تشويحه حلوه برضو كده مع البصل زي ما انت شايفه. وبعدين هتجيبي بقى، انا جبت، احنا بنحب الطماطم كتير بصراحه، فجبت 4 طماطمات وقطعتهم مكعبات زي ما انت شايفه. تمام. ومعاهم معلقه معجون طماطم كبيره. خلاص انت عايزه تقللي الطماطم سنه، يعني تحطي مثلا طماطمتين بس، حاجه ترجع لك. تمام. لكن صدقيني تبقى لذيذه جدا. نعملي المكونات بس اللي انا قلت عليها وكلي احلى واطعم طاسه بتنجان. تمام. حطي بقى اللي هو المكعبات الطماطم ومعلقه صلصه الطماطم او معجون الطماطم الكبيره، وقلبيهم كلهم مع بعض. خلي بقى النار ايه متوسطه شويه مش عاليه قوي يعني، وغطي بقى الطاسه دي وسيبي كده الطماطم بمعجون الطماطم بكل الفلفل اللي احنا حطيناه والبصل ياخدوا يدوا مع نفسهم لحد ما الطماطم تسيح تطرى. تمام. يلا غطيها بقى وسيبيها اهو بعد شويه اهو البخار عمل الطماطم طراها وسيحها اهو. تمام. طريت اهي. هنحط ايه بقى، هنحط بقى الملح بتاعنا. هتدقي بقى كده الاكله بتاعتك زي ما انت عايزه، ونص معلقه صغيره فلفل اسود، ومعلقه بابريكا، معلقه صغيره بابريكا، ونص معلقه كمون. ادي البابريكا وقبلها الكمون، ونقلب زي ما احنا شايفين. خلاص قلبناها تقليبه. هننزل بقى بشويه ميه مغليه، ميه سخنه كده مغليه اهي يا دوب. شايفين لحد فين؟ بس ليه؟ لان الخضار هينزل ميته وفيها طماطم، وانا حاطه طماطم يعني حبه حلوين. تمام يا حبيبتي. اهو هنعلي بقى النار بس لحد ما تغلي، حتى هغطيها لحد ما تغلي غلوه حلوه وبعدين نكمل. ممكن واحده تانية تعمل نفس الاكل بس تحط ميه كتير، تعلي نار في موضع المفروض نهدي فيه النار، او تهدي نار في موضع المفروض نعلي فيه النار. هو ده اللي بنقول عليه النفس. تمام يا حبيبتي. عشان كده تاكلي احلى طاسه باذنجان وادعي لي. تمام. اهي بقى غليت اهي. هنحط بقى ايه، هنحط الباذنجان بتاعنا نرصه كده زي ما احنا شايفين بالراحه كده، ترصيه رصه حلوه عشان هو ده اللي يعني هتستوي بيه، يعني الشكل ده اللي تقدميه. يعني الطاسه دي تاخديها كده تحطيها في وسط السفره اهو زي ما انت شايفه. رصي بقى الباذنجان بتاعك بعد ما الميه المغليه غليت مع الفلفل والحاجات دي كلها اللي احنا حطيناها زي ما انت شايفه. دلوقتي بقى المفروض نهدي بقى النار عليها. هنهدي بقى النار ونسيبها كده تاخد وتدي مع الصوص اللذيذ الطعم ده والفلفل الالوان، وياخدوا من طعم بعض كل الحاجات الجميله اللذيذه الطعمه اللي حطيناها مع بعض. قبل ما نهدي النار بقى ونسيبها بقى ربع ساعه، هنجيب توم. لو توم كبير اقسميه كده نصين 3 قتلات كده يعني اهو زي ما انت شايفه، ولو صغير حطيه زي ما هو سليم اهو زي ما انت شايفه. وبعدين هنغطيها. الحاجات الصغيره دي بتخلي الريحه تجنن والطعم يهبل. جربوها وادعوا لي. يلا بقى بينا هنغطيها على نار هاديه لمده ربع ساعه او لحد ما تلاقيها استوت. افرضي لقيتي الوش لسه مش مستوي قوي واللي تحت في الصوص هو اللي استوى، بالراحه خالص قلبي، ما تبهدليش المنظر الباذنجان، خليه كده منظره حلو عشان ما تيجي تقدمي الصينيه يبقى منظرها حلو كده زي ما انت شايفه. تمام. قلبي بالراحه كده، دوري البتنجانه بحيث اللي فوقه لسه ما استواش قوي ينزل في الصوص ويستوي. فاهماني اقصد ايه؟ لكن لو لقيتيه استوى وتمام خلاص. اهم حاجه ان تلاقي البتنجانه استوت وبقت زبده.
بس هترش بقى رشه بقدونس كده اخضر، وبالف هنا وشفا. ودي كانت وصفتنا التالتة النهارده. يا ترى عجبتكم اكتر ولا الطاجن اكتر ولا الوصفه الاولى القوارب الفخمه؟ انا بالنسبه لي بحب كل وصفات الباذنجان بعشق الباذنجان يعني بحب الوصفات التلاتة، واي وصفة للباذنجان انا بحبها طالما عاملاها صح بحبها، والحمد لله رب العالمين. وربنا يبارك لنا في ارزاقنا وارزاقكم، اللهم امين يا رب العالمين. يا رب تكون عجبتكم التوليفه اللي انا عملتها لكم النهارده، او التجميعه بتاعت وصفات الباذنجان. وان شاء الله باذن الله هحاول كل فتره، كل اسبوع كل اسبوعين اعمل لكم تجميعه لاي وصفات، مثلا مكرونه، مثلا خضار معين. تمام، هحاول واجمعهم لكم في فيديو واحد للتسهيل عليكم. وطبعا علشان الفيديو طويل انا بعمل فصول تلقائيه، لما تيجي تدوسي على الفيديو هتلاقي كده في كلمات بتظهر تحت، اللي هي مثلا طريقه كذا، او الوصفه كذا، الوصفه الثانيه، الوصفه الثالثه. دوسي عليها توديك على طول اللي انت عايزاه، من غير ما تنتظر ان انت لازم تشوفي الفيديو كله. تمام. طيب لو عجبتكم الوصفات ما تنسوش بقى اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد. بحبكم جدا، اشوفكم على خير في وصفات تانية جديده ان شاء الله باذن الله تفيدكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. باي باي.